حرفيا يا جدعان انا مش عارف ابدا منين ولا منين من العظمه اللي شركه ادوبي عماله تعملها. يعني حاجه كده تخليك تقول غيسونا. التحديث الاخير اللي نزل في فوتوشوب 2026 حاجه كده ما شفتش زيها وما اعتقدش ان انا اشوف زيها تاني. تمام، خليني كده اقول لك حاجه بسيطه ومن خلال شرحي هتفهم انا اقصد ايه. انت زمان لما كنت بتدور على ستوكايه معينه على شاتر ستوك او فريبيك او ايا يكن عشان تجيبها بمنظور معين، كنت بتكتب مثلا هاي انجل او لو انجل او ايا يكن المنظور اللي في دماغك. دلوقتي انت لو معاك صوره بي ان جي المنتج زي ده او ايا كان المنتج، بتقدر ان انت تعمل له روتيت شمال ويمين وفوق وتحت بالمنظور اللي انت عايزه. تمام، انا عن نفسي دي واحده من الطرق اللي انا هشتغل بيها لو ما لقيتش المنظور اللي انا عايزه وانا بسرش. خلاص، فقبل ما اخدك على هناك واقول لك التحديث الجامد قوي ده تحديث مجنون حرفيا، يعني ما تنساش بقى اشتراكك في القناه عشان ما يفوتكش اي حاجه من الحاجات اللي جايه، وكومنتك الجميل اللي بيشجعني اللي بيحركني كده ان انا اقوم اشتغل، فاهم؟ ولايك على الفيديو عشان يعني اي حاجه بتتعمل على الفيديو اعملها عشان تبقى بتروق عليا، تبقى رايحه جايه يعني. ويلا بينا نبدا. طيب يا ابو الاصدقاء، دلوقتي دي صوره انا حملتها من فريبك عادي لفنجان قهوه. طيب الصوره دلوقتي معمول عليها لوك بالشكل ده، فانا هضغط على اللوك ده عشان افكها واخليها لاير معايا. اول حاجه كده عشان اعمل الروتيت اللي انا قلت لك عليه لازم تكون الصوره عباره عن بي ان جي، يعني من غير خلفيه. فانا هعمل ريموف باك جراوند، وبعد ما اعمل الخطوه دي لو بصيت على اللاير من هنا هتلاقيه واقف على الماسك من هنا. انا هقف على اللاير نفسها بتاعت الفنجان. تمام، وهبدا لو بصيت كده على البار ده هتلاقي في هنا ايه زي كورنرات كده، هتبدا تدوس على الكورنر ده وهتبدا بعد كده ايه هتدوس على الروتيت اوبجكت. تمام، هتدوس عليه وهيبدا يعمل تحليل او انالايز للصوره وهيحمل معاك وهيوريك دلوقتي ايه اللي هيحصل. دلوقتي هو خلص معايا وبدا يعمل لي الفنجان بالشكل الخرافي ده. يا جدعان انا مصدوم حرفيا والله، يعني انا فعلا مستغرب لحد دلوقتي، ودي واحده من الطرق اللي انا هشتغل بيها بعد كده. وهنا انا مش بقول لك بقى اشترك في ادوبي، انا بقول لك لازم تشترك في ادوبي عشان حرفيا انت فايتك كتير، وده بقى واقع شغلنا والذكاء الاصطناعي بقى جزء اساسي من شغلنا. تمام، طيب دلوقتي بقى انت لو جيت تمسك الكورنر ده وتحرك كده هيحرك معاك فوق وتحت، ولو جيت تمسك من تحت هنا كده هيحرك معاك شمال ويمين، فاهمني؟ وهنا برضو لو جيت تعمل كده هيقلب لك الفنجان، هيجيبه لك من تحت حرفيا. طبعا هو مغير في الصوره شويه والصوره بكسلت سنه بسيطه، ولكن برضو الموضوع يفرق يا جدعان. يعني بدل ما كنت بتقعد تدور على صوره بمنظور معين، دلوقتي الموضوع بقى اسهل وهيسهل عليك شغلك حرفيا، فهمتني؟ وبس كده بالاصدقاء، هو ده التحديث بكل بساطه، والموضوع بسيط، ويا رب اكون عرفت ان انا اوصله بسهوله. ولو الفيديو عجبك ما تنساش اشتراكك في القناه عشان ما يفوتكش اي حاجه من الحاجات اللي جايه، واشوفك في فيديوهات وتحديثات اقوى واقوى. سلام يا ابو الاصدقاء.